أكرم 5 عشائر بالعراق. المرتبة الخامسة عشيرة البيكات، كرمهم معروف من زمان، والضيف عندهم ما يطلع إلا وهو شبعان ومرتاح. إذا دخلت مضايفهم تحس نفسك بين أهلك حتى لو أول مرة تشوفهم. المرتبة الرابعة عشيرة الدليم، أهل السخاء والموائد العامرة، يستقبلون الغريب كأنه واحد من دمهم، ما يخلون الضيف يطلب لأنهم يعرفون شنو يفرح قلبه قبل لا يحكي. المرتبة الثالثة عشيرة شمر، رمز الكرم والشهامة، مضايفهم ما تطفي النار عن القهوة أبد، الذبيحة عندهم أبسط واجب، والكرم موروث من أجداد ما يرضون ينكسر. المرتبة الثانية عشيرة العبيد، ضيافتهم حديث المجالس، ما يخلون الضيف يحتاج شيء أبدا، حتى لو كان آخر شيء عندهم يعطونه وهو مبتسم، لأن الكرم عندهم شرف. المرتبة الأولى عشيرة الجبور، أكرم عشيرة بالعراق، الكرم عندهم عادة وواجب، والضيف ما يفرقونه عن أهل البيت، من يطب بيتهم يلقى القلوب قبل الأبواب مفتوحة، والنخوة تمشي بدمهم من مئات السنين.